رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا يوم يقوم الروح والملائكة صفا يوم يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا. ذلك اليوم الحق فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا. عذابا قريبا يوم ينظر المرء ما قدمت يداه ويقول الكافر يا ليتني كنت بسم الله الرحمن الرحيم. الله. والضحى والليل إذا سجى الله. ما ودعك ربك وما قلى والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. الله. ألم يجدك يتيما فآوى
ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى. الله ما شاء الله. فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله. قل هو الله أحد الله الصمد ما شاء الله. لم يلد ولم يولد. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. ما شاء الله. لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. صدق الله